مرحبا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وهنا راح نروح نتسوق. وهنا وصلت للعلوة مال الخضار، راح اتسوق. ابقوا وياي. هنا وقفنا على المسعودي ابو اللحم، خالته وحماتي جاي يشترون لحم. وهنا أنا اجيت لسوبر ماركت، اريد اخذ موطة واريد اخذ معجون اسنان واريد اخذ سلق، محتاجة هاي الاشياء وحلويات. وهنا قسم الحلويات، راح اخذ من هنا حلويات. وهنا هستوني وصلت، وهذا المسواق بعدني ما معزلته، حطيته مجرد على الكاونتر، اريد هسه اعزله. هاي هنا اجيب السلق لان اريد الف دولمة. وهنا انا جبت حلويات للجهال من شدة الحر، كلها مايعة، هي والموطة هم كلها مايع. وهذا الدجاج هسه وصلني، وصيته قبل ساعة وهسه وصل. وهنا نظفت الدجاج عندي وخلاص. وهنا هاي بعد ما عزلت المسواق حطيته بالسلال مالته. وهاي البانية ما فرغتها، بقيتها بالعلاقة مالتها لين اريد اقلمها واغسلها اجهزها. والسلق هم نفس الشي، هم اريد اغسله واريد انظفه وعلى مود اسوي الدولمة. وهاي وصلنا لنهاية الفيديو حبايبي، لا تنسوا لايك، اشتراك، فعل زر الجرس. مع الف سلامة.